وانت شاعر ومبدع. لا والله ونعم. كل منكم والله انه وافي وفي صدره كلام وعلم مجمله. انا من بعد الربع ذولا كلهم صراحة، كلهم كلكم ونعم يا ابو معتز. والشعر قبل كل شيء بيتين، يوم انك دعيتنا بيض الله وجهك، احنا نتشرف بالجلوس معك ومع المطالب. الله يحييكم في مجلسكم، هذا مجلسكم بيت الحكمة لكم. وزيادة ذلك ان بيت الحكمة وفي بداية كلها. الله يحييك، تفضل طال عمرك. يوم جاني العلم كتبت لي بيتين. سلمت. ما مداني قبل شوي في المقدمة نقولها، لكن ما دام بيت الحكمة انه دعاني. يا سلام. والمنبر بداية مع بن بخيتان. ونعم. يستاهلوا السامين. ما دام بيت الحكمة انه دعاني والمنبر بداية مع بن بخيتان في مجلس فيه العلوم السماني، وناخذ ونعطي مع طويلين الايمان، بحضر وببدع في جزيل المعاني والمعرفة، قصة وحكمه وقيفان. وسلامتك. سلمت، الله يبيض وجهك وجيكم. هذه من جهة اما الصداقة، انا ما اخذت دوري في الصداقة. كلامي انت قلت بعود لك الصداقة. في شاعر الفصحى يقول: سلاما على الدنيا اذا لم يكن بها صديق صدوق صادق الود منصفا. هذا شاعر الفصحى. واما الزلامي الله يرحمه يقول: وين الذي يعرف حقوق الصداقة؟ عرفا على معناه ولا بلاشي. يا شين انا ماني بطراد ساقه، وكلمه شرف عندي تساوي معاشي، وان كان تزعلك العلوم الدقاقه، ومتنك ضعيف ولا يداني رشاشي. لا تحتسب بيني وبينك علاقة، على ما قال العلي قبل شوي، لا تحتسب بيني وبينك علاقة الا سلام ومرحبا وانت ماشي. هذا الزلام الله يرحمه. اما انا اقول في الصداقة، صديقك اللي لا ابغى حاي تندق، بعضهم صداقته ما هي على المصلحة. صديقك اللي لا ابغى حاي تندق دق، ولا يتصل بك غير من شان حاجة، قربك منها غلطه وبعدك عنه حق، ولا لازم من بينك وبينه علاقة. عرض عليه وخلك اسرع من البرق، ولا قابلك سلم سلام الخواجه من بعيد، ولا قابلك سلم سلام الخواجه. لا صار له مطلب نطحك وتلقلق، واللي انتهى اللازم تغير مزاجه، يصف لك بعض الكلام المنمق، ويبدع بكثرة الثرثرة واللجاجة، ويشرح على العالم وفيهم ويبرق، وهو ما يساوي له ريالين باجة الفصفص، وهو ما يساوي له ريالين باجة، ولا بغيبات النشامة ينقنق، وان قلت ويش العلم بان ارتجاجه، ويخوض في الموضوع كأنه محقق، مثل الدلي بالماء الظهر خواجه. لكن والله اني ناس اخرها غرب وخلب المصالح يشرق له في خير ولا يفكك ازعاجه. وسلامتك صحة ابدانكم. الله يبيض وجهك ويطول عمرك وجيكم. الله يبيض وجهك، صح لسانك. يرحم والديكم من بعدكم. اخويانا الشباب الوافي اللي حضروا معنا، من اللي جاهز لمشاركته؟ تفضل طال عمرك. الشيبان عاد ما قصروا كلهم. لا تقول شيبان. شيبان قول لا الشباب. ما في الا الشباب رجال. كلنا شباب. شباب. ها؟ انت الشباب، انت الشباب بينهم. انت والله يا ريال. انا ما قلت شيء. هذا الحمد لله. على وش تقول يا ابو تخيل؟ الشباب.